السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كان الوقت وقت بعثة المسيح الموعود عليه السلام لا غيره، فإن لم آتي أنا لا كان شخص آخر بعث مسيحا موعودا. كان المسلمون في ذلك الوقت يعيشون في زمن كان يسبب لهم قلقا واضطرابا شديدين، حيث تنصر مئات الآلاف من المسلمين وآل حالهم وفق قول النبي صلى الله عليه وسلم إلى أن الإيمان كان قد ذهب بعيدا إلى الثريا، ولم يبقى في المسلمين عمليا من الدين ولا من حقيقة الإسلام شيء. ومن كانوا يكنون مواساة للإسلام أصبحوا ينتظرون أن يأتي مسيحا وينقذ سفينة الإسلام المتأرجحة، وكان من بينهم شخص صالح وهو حضرة الصوفي أحمد جان اللدهيانوي، وكان ذائع الصيت في المنطقة وكان له أتباع كثر، وبسبب صلاحه قد دعاه مرة المهراج في جامون أن يأتي إلى جامون ويدعو له، ولكنه رفض وقال له: إن كنت تريد الدعاء فأتي إلي. على أي حال كان له أتباع من كبار الناس، وكان حضرة الصوفي أحمد جان يكن تقديرا واحتراما كبيرين للمسيح الموعود عليه السلام من البداية، حين لم يكن حضرته قد أعلن عن دعواه بعد. ولقد توفي أحمد جان قبل دعوى المسيح الموعود عليه السلام. ونظرا إلى حالة الزمن في ذلك الوقت، قال أحمد جان للمسيح الموعود عليه السلام مرة في بيت من الشعر ما تعريبه: نحن المرضى ننظر إليك فبالله كن مسيحا لنا. نحن المرضى ننظر إليك فبالله كن مسيحا لنا. على أي حال كما ذكرت، فقد توفي قبل إعلان المسيح الموعود عليه السلام دعواه، ولكنه كان على يقين أن حضرته هو إمام هذا الزمان وهو المسيح الموعود. لذلك فقد نصح أولاده وأتباعه بأن يؤمنوا بحضرته عندما يعلن دعواه. فكان أصحاب البصيرة من الصلحاء يعرفون أنه إذا كان لأحد إنقاذ سفينة الإسلام المتأرجحة
فهو حضرة ميرزا غلام أحمد القادياني عليه السلام، لأنه بتأليفه كتاب البراهين الأحمدية قد أفحم معارضي الإسلام. وإن كتبه وبحوثه كانت توفر مادة يعجز معارضو الإسلام من الرد عليها. كان العلماء الكبار يقدرون جهوده قبل أن يعلن دعواه، ولكن لما أعلن بإذن الله أصبح هؤلاء العلماء أنفسهم يعارضونه لمنافعهم الشخصية، ولا زال هؤلاء المشايخ المغرضون يعارضونه ويملؤون قلوب عامة المسلمين بالكراهية ضده وضد جماعته. لقد قدم المسيح الموعود أدلة على صدق دعواه في كتابات وخطابات ومجالس لا حصر لها، فقد أخبر الناس عن حاجة الزمان إلى المسيح الموعود وعن بعثته والتأييدات الإلهية التي ظهرت له. فمن كانت قلوبهم صافية نقية فهموا هذا الأمر، ولكن لم يفهمه من كان في قلوبهم البغض والضغينة والأغراض النفسية. سأذكر بعض الأدلة بكلمات المسيح الموعود عليه السلام. ذكر حضرته أن البدع دخلت التعاليم الإسلامية ولم يعد الدين على حالته الأصلية. إن العلماء والمشايخ تشبثوا باجتهاداتهم وتفاسيرهم، ودخلت كثير من البدع في المسلمين، ولقد ابتعد المسلمون عن الدين بصورة عملية، والأديان الأخرى والمسيحية خاصة شنت هجمات مخططة ومدروسة على الإسلام. وأخبر أيضا أن الله تعالى ورسوله كان أنبأ عن هذه الظروف، كما أنبأ عن بعثة شخص للنشأة الثانية للإسلام أيضا. يذكر المسيح الموعود عليه السلام كل هذه الأمور فيقول: اتركوا ادعائي جانبا وأجيبوا على هذه الأمور بالتأمل والتدبر. لو كذبتموني لاضطررتم لترك الإسلام، أي إن وصفكم إياي بالكاذب يبعدكم عن الإسلام. ولكنني أقول صدقا وحقا أن الله حمى دينه بحسب الوعود القرآنية، وتحققت نبوءة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن الله تعالى أسس هذه الجماعة بحسب وعده وبشارة رسول الله صلى الله عليه وسلم تماما. وثبت أن صدق الله ورسوله، أي أن قول الله وقول الرسول صلى الله عليه وسلم حق، ومن كذبه فهو ظالم. ثم قال في عام 1903: مضى على إعلان دعواي أكثر من 22 عاما، وإن تأييدات الله تحالفني، فإن كنت كاذبا فلماذا ترافقني هذه التأييدات الإلهية؟ وقال حضرته بأن الأمر الثاني هو حاجة هذا الزمان، ويسلم الجميع أنه الزمن الذي كان ينبغي أن يظهر فيه المسيح. وإن كان العصر هو عصر الحاجة، فإن لم تعتبرونني ذلك المبعوث فأروني غيره، لأنه ينبغي أن يأتي مبعوث لإصلاح المسلمين، لأن الفساد قد بلغ ذروته في هذا العصر،
وبلغ الفساد مبلغه في المسلمين أيضا. فإن كنتم تكذبونني فهناك صورتان لذلك: إما أن تقدموا مصلحا آخر سواي لأن الزمن يقتضي مصلحا، أو أن تكذبوا وعود الله تعالى كلها، وأن وعد بعثة مصلح في هذه الظروف الفاسدة كان كاذبا. فقال حضرته: هناك حاجة ماسة إلى حفظ الدين. ثم يقول: هناك أناس يقولون بأنه لا حاجة لحماية الدين لكنهم مخطئون جدا. عفوا. ثم يذكر حضرته مثالا فيقول: إن الذي يزرع حديقة أو يبني بناية أفلا يجب عليه أو أفلا يريد أن يسعى بكل ما في وسعه لحمايتها وإنقاذها من الأعداء؟ تعرفون كيف يوضع السياج حول الحديقة لحمايتها، وكيف تصنع مواد مختلفة كل يوم لصيانة البنايات من الحريق، وتركب الأسلاك لحمايتها من البرق. فكل هذه الأمور تدل على النزعة الطبيعية في الناس للحماية. أفلا يجوز لله أن يحفظ دينه؟ لا شك أنه يحفظه، وقد حفظ دينه عند كل بلاء. الآن أيضا حين طرأت الحاجة بعثني الله تعالى. صحيح أنه كان من الممكن أن يكون أمر الحفظ مشكوكا فيه، أو كان إنكاره ممكنا إن لم تؤيده الظروف والحاجات. فلو كانت الأوضاع مختلفة عن الراهنة ولم تكن تؤيده الحاجة لكان لكم حق في القول إني أتيت في وقت غير مناسب، ولكنه قد نشرت ملايين الكتب ضد الإسلام. أما الإعلانات والنشرات الصغيرة التي ينشرها القساوسة كل يوم وكل أسبوع وكل شهر فلا تعد ولا تحصى. فلو جمعت هذه الشتائم كلها التي نشرها المتنصرون في بلادنا ضد سيدنا سيد المعصومين صلى الله عليه وسلم وأزواجه المطهرات لامتلأت بتلك الكتب غرف كثيرة، وإذا وضعت في طابور لا طال الطابور إلى عدة أميال. قد اعترف بعض المنصفين من المسيحيين أيضا بخطورة كتب عماد الدين. هذا الرجل كان مسلما فتنصر، فالمسيحيون أيضا يسمون كتاباته خطيرة جدا. فكانت هناك جريدة تصدر في مدينة لكنة باسم شمس الأخبار، نشر فيها رأي حول بعض كتبه أنه إذا حدثت في الهند مفسدة مرة أخرى سيكون سببها كتاباته. ويقول هؤلاء الناس: أي ضرر أصاب الإسلام؟ لا يمكن أن يصدر مثل هذا الكلام إلا من الذين إما ليست لهم أدنى علاقة بالإسلام أو لا يكنون له أي مواساة، أو الذين نشأوا في ظلمة الحجرات ولا يعلمون عن العالم الخارجي شيئا. فإذا كان مثل هؤلاء الناس موجودين فلا نبالي بهم. أما الذين يملكون نور القلب ويحبون الإسلام ولهم علاقة به ويعرفون أحوال الزمان فهم لا يجدون بدا من الاعتراف بأن هذا الوقت وقت مصلح عظيم الشأن. ثم بين حضرته بعض الشهادات على الحاجة إلى مبعوث من الله وقال: والآن أقدم الشهادة القوية وهي وعد الاستخلاف في سورة النور. يقول الله تعالى فيها: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم.
الخلفاء الذين سيكونون في الأمة المحمدية بحسب هذه الآية سيكونون مثل الخلفاء السابقين. كذلك قد عد النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن الكريم مثيلا لموسى عليه السلام، كما ورد: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فهو صلى الله عليه وسلم مثيل لموسى بحسب نبوءة وردت في الكتاب المقدس سفر التثنية أيضا. فكما ورد حرف كما لبيان هذه المماثلة، كذلك جاء كما في سورة النور أيضا. فتبين من ذلك أن هناك مشابهة ومماثلة تامة بين السلسلة الموسوية والسلسلة المحمدية. وقد انتهت سلسلة الخلفاء في أمة موسى على عيسى عليه السلام، وكان قد جاء في القرن الرابع عشر بعد موسى عليه السلام. ولتحقيق هذه المماثلة من الضروري على الأقل أن يبعث في القرن الرابع عشر خليفة بالقوة والصفات نفسها، ويكون مثيلا للمسيح ويأتي بصفاته وعلى شاكلته. فلو لم يظهر الله تعالى شهادات وتأييدات أخرى على هذا الأمر، لكان من مقتضى هذه المماثلة بالطبع أن يبعث في أمته صلى الله عليه وسلم بروز عيسى في القرن الرابع عشر، وإلا سيثبت ضعف ونقص في مماثلته والعياذ بالله. ولكن الله تعالى لم يصدق تلك المماثلة ولم يؤيدها فقط، بل أثبت أيضا أن المثيل أي النبي صلى الله عليه وسلم أفضل من موسى ومن جميع الأنبياء عليهم السلام بكثير. كما لم يأتي المسيح الناصري عليه السلام بشريعة خاصة به، بل جاء ليتمم التوراة، كذلك لم يأتي مسيح الأمة المحمدية أيضا بشريعة خاصة به، بل جاء لإحياء القرآن الكريم وللإكمال الذي هو إكمال نشر الهداية. ثم قال حضرته موضحا إكمال نشر الهداية: وليكن معلوما عن إكمال نشر الهداية أن إتمام النعمة وإكمال الدين على النبي صلى الله عليه وسلم كان من وجهين: أولا إكمال الهداية، وثانيا إكمال نشر الهداية، أي تلقى النبي صلى الله عليه وسلم هداية كاملة وشاملة، ثم تحقق إكمال نشر هذه الهداية أيضا. فقد أكملت الهداية من كل الوجوه ببعثته صلى الله عليه وسلم الأولى، أي نزلت الشريعة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم واكتملت، أما نشرها فكان مقدرا في بعثته الثانية، أي على يد خادمه البار المسيح الموعود. لأن الآية وآخرين منهم في سورة الجمعة ترشد بإعداد قوم آخرين ببركته صلى الله عليه وسلم وتعليمه، فيتبين منها بصراحة أن للنبي صلى الله عليه وسلم بعثة أخرى، وهي بصورة البروز، وهي البعثة الحالية. فهذا العصر هو عصر إكمال نشر الهداية، لذلك قد اكتملت كافة وسائل النشر وأسبابه. إن كثرة المطابع وظهور أمور جديدة كل يوم، وإجراء مكاتب البريد ونظام البرقية والقطار والبواخر ونشر الجرائد قد جعلت العالم كله في حكم مدينة واحدة، أي قد اجتمع العالم كله. وفي العصر الراهن قد توفرت وسائل الاجتماعات أكثر من وسائل التواصل الاجتماعي والإنترنت والتلفاز وغير ذلك من المخترعات. إذن فكل هذه التلقيات الحاصلة إنما هي تلقيات رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحقيقة، لأن الجزء الثاني لهدايته الكاملة أي إكمال نشر الهداية في طور التحقق. ثم يقول حضرته عليه السلام وهو يبين المماثلة بين المسيح الموسوي والمسيح المحمدي، وهذا يطابق قول المسيح الناصري عليه السلام: لقد جئت لأتمم الناموس. وأقول أن من مهماتي أيضا
أن أكمل نشر الهداية. إضافة إلى ذلك، إن الآفات التي نشأت في زمن عيسى عليه السلام توجد مثلها الآن أيضا. كانت حالة اليهود الداخلية متدهورة، ويشهد التاريخ على أنهم كانوا قد نبذوا أحكام التوراة وراء ظهورهم، وبدلا منها كانوا يركزون على التلمود ومرويات الصلحاء. وهذا ما آلت إليه حالة المسلمين أيضا الآن، إذ أهملوا كتاب الله ويركزون على المرويات والقصص بدلا منها. إضافة إلى كل ذلك، هناك سر آخر يكمل المماثلة، وهو أن المسيح الناصري عليه السلام كان يركز على التعليم الأخلاقي، وجاء لإصلاح فكرة حروب موسى عليه السلام، ولم يرفع السيف بنفسه. كذلك قدر للمسيح الموعود أيضا أن يقيم محاسن الإسلام بواسطة صدق التعليم العملي، ويرفع اعتراضا يوجه إلى الإسلام أنه نشر بقوة السيف. هذا الاعتراض سيرفع كليا في زمن المسيح الموعود عليه السلام، أي سيقول حضرته عكس ذلك، ويثبت ويقول إن الإسلام يدعو إلى الحب والوئام وانتشر بالحب. لذا سيزول هذا الاعتراض في زمنه عليه السلام الذي قال: لأنه سيظهر صدق الإسلام في العالم بواسطة بركاته وفيوضه الحية، وبذلك سيثبت أن الإسلام كما هو مؤثر ومفيد في عصر التقدم الحالي من حيث تعليمه الطاهر فقط وبركاته وثمراته، كذلك وجد مفيدا ومؤثرا دائما وفي كل عصر، لأنه دين حي. لذا عندما أنبأ رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المسيح القادم قال أيضا: يضع الحرب، أي سيلغي الحروب. اسمعوا الآن هذه الشهادات كلها وأخبروني، أليست هناك حاجة أن ينزل الآن رجل سماوي؟ عندما اعترف بأن مجيء المجدد على رأس كل قرن ضروري، فلا بد أن يأتي مجدد في هذا القرن. فما دام رسول الله صلى الله عليه وسلم مثيل موسى عليه السلام، كان ضروريا من منطلق هذه المماثلة أن يكون مجدد هذا القرن هو المسيح الموعود، لأن المسيح الناصري جاء في القرن 14 بعد موسى، وها نحن في القرن 14 أيضا. ثم قال حضرته عليه السلام وهو يبين أنه لو كذبتموني ففي الحقيقة تكذبون الله ورسوله. إن إنكاري لا يقتصر على إنكاري فقط، بل هو إنكار الله سبحانه وتعالى والرسول صلى الله عليه وسلم، لأن الذي يكذبني فإنه بتكذيبي يحسب الله كاذبا والعياذ بالله، حين يزعم أن المفاسد الداخلية والخارجية قد تجاوزت الحدود، ولكن الله تعالى لم يفعل لإصلاحها شيئا، على الرغم من وعده: إنا نحن نزلنا الذكر وإن له لحافظون. وحين يؤمن هذا المكذب ظاهريا بأن الله تعالى وعد في آية الاستخلاف أنه سيقيم سلسلة الخلفاء في الأمة المحمدية أيضا مثل الأمة الموسوية، ولكنه سبحانه وتعالى لم يحقق وعده والعياذ بالله، إذ لا يوجد في الأمة خليفة حاليا. وليس ذلك فحسب، بل سيضطر للقول أيضا بأن جعل القرآن الكريم النبي صلى الله عليه وسلم مثيل موسى أيضا ليس صحيحا والعياذ بالله، لأنه كان ضروريا لتحقق المماثلة والمشابهة التامة بين السلسلتين أن يبعث في هذا القرن 14 من هذه الأمة مسيح كما بعث في أمة موسى في القرن 14، وكذلك سيضطر لتكذيب آية قرآنية: وآخرين منهم لما يلحقوا بهم، تخبر بظهور بروز أحمري. كذلك هناك آيات قرآنية كريمة يلزم تكذيبها. قال عليه السلام: فكروا
هل تكذيبي أمر هين ولين؟ لا أقول ذلك من تلقاء نفسي، بل أقول حلفا بالله حقا أن الذي يتركني ويكذبني فإنه يكذب القرآن كله، ويترك الله بعمله وإن لم يفعل ذلك بلسانه. ثم قال عليه السلام: إن تكذيبي لا يقتصر على تكذيبي فقط، بل هو تكذيب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فمن يتجاسر على تكذيبي وإنكاري عليه أن يفكر أولا ويستفتي قلبه ليعلم من يكذب. ثم يقول حضرته عليه السلام وهو يبين لماذا تكذيبه يؤدي إلى تكذيب الرسول صلى الله عليه وسلم، ويقول: أما تكذيب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلأن وعد بعثة مجدد على رأس كل قرن ثبت بطلانه والعياذ بالله. ثم قال صلى الله عليه وسلم: إمامكم منكم، وكان باطلا أيضا والعياذ بالله. ظ بشر بمجيء المسيح والمهدي عند فتنة الصليب، ولكنها أيضا ثبت بطلانها والعياذ بالله، لأن الفتنة ظهرت ولم يأتي الإمام المقبل. فعندما يقبل أحدا هذه الأمور عمليا، هل سيعد مكذبا النبي صلى الله عليه وسلم أم لا؟ أقول بكل وضوح مرة أخرى إن تكذيبي ليس بأمر يسير، بل لا بد لمكفريه أن يصبح كافرا بنفسه أولا. لن يلبث أن يزعم أني ملحد وضال إلا وسيضطر لقبول ضلاله وسواد وجهه أولا، وقبل أن يزعم أن تارك القرآن لا بد له أن يترك القرآن والحديث، وفي هذه الحالة هو الذي سيتركهما. أما أنا فمصدق القرآن والحديث ومصداقهما، لست ضالا بل أنا مهدي، لست كافرا بل مصداق حقيقي لي، أنا أول المؤمنين. وكشف الله علي أن ما أقوله حق وصدق. الذي يوقن بالله تعالى ويؤمن بالقرآن ورسوله صلى الله عليه وسلم حقا يكفيه حجة أن يسكت بعد سماعه من لساني، ولكن لا علاج لمن كان متجاسرا ووقحا، فسيفهمه الله بنفسه. وقال عليه السلام في بيان علامات بعثة المسيح الموعود: الحق أن القطار علامة المسيح الموعود، وقد أشير إليها في القرآن الكريم أيضا: وإذا العشار عطلت. فإذا تأمل هؤلاء الناس يتبين لهم بكل وضوح أن في لا يتركن القلاص إشارة إلى القطار، لأنه إن لم يكن المراد منه القطار كان من واجبهم أن يخبرونا بحادث يؤدي إلى ترك القلاص. في الكتب السابقة أيضا إشارة إلى أن السفر سيسهل في ذلك الوقت، أي في زمن المسيح الموعود. الأصل أنه قد تحققت الآيات بكثرة حتى هرب هؤلاء الناس من الميدان كليا. ألم يحدث الكسوف والخسوف بالأسلوب الذي كان محددا آية للمهدي؟ لذلك لم تكتشف مطية مثلها أيضا منذ بدء الخليقة. العلامات تدل على أن المسيح الموعود قد ظهر، وإن لم يؤمن به هؤلاء الناس فليبحثوا عن غيره وليخبرونا عن هويته، لأن العلامات المحددة له قد تحققت كلها. أي إذا كنتم تريدون أن تمحصوا صدقي فافحصوا بحسب أدلة تثبت صدق الأنبياء، واتبعوا هذا السبيل، وتأملوا في الأدلة بحسب النية والإخلاص. وإذا قمتم بالعناد والتعنت فلن تروا شيئا، وفي هذه الحالة لا يهدي القرآن أيضا. يتابع حضرته عليه السلام ويقول: اختبروا هذه الجماعة على منهاج النبوة، ثم انظروا من يحالفه الحق. المبادئ والاقتراحات المزعومة لا تفيد شيئا، ولا أصدق نفسي بمزاعم، بل أعرض ادعائي على منهاج النبوة. فلماذا إذن؟
لا يفحص صدقه بحسب المبدأ نفسه. إني موقن بأن الذين يسمعون كلامي بقلوب منشرحة سيستفيدون ويؤمنون، ولكن الذين في قلوبهم العناد والتعنت لن ينفعهم كلامي شيئا، وإن مثلهم كمثل الأحوال الذي يرى الشيء الأحول وإن مثلهم كمثل الأحول الذي يرى الشيء شيئين ولا يكاد يقبل أنه شيء واحد مهما قدمتم له من الأدلة. يروى أن سيدا قال لخادمه الذي كان أحولا أن يأتي من الغرفة بمرآة، فدخل الخادم الغرفة وعاد وقال: هناك مرآتان في الداخل، أيتهما أحضر؟ قال السيد: ليس هناك مرآتان، بل هناك مرآة واحدة. قال الخادم المصاب بالحول: فهل أنا كاذب؟ قال السيد: حسنا، أكسر إحداهما. فلما كسرها تبين له خطأه، وتبين أن المرآة كانت واحدة ليست اثنتان. فماذا أرد على المصابين بالحول الذين يخالفونني؟ باختصار، نرى أن ما يقدمونه مرارا وتكرارا إنما هو مجموعة الأحاديث التي لا ترفعونها على درجة الظن بأنفسهم أيضا، ولا يدرون أنه سيأتي زمان يضحك الناس فيه على ما عندهم من الغث والسمين. يحق لكل باحث عن الحق أن يطلب مني دليلا على ادعائي، فأقدم له ما قدمه الأنبياء، أي نصوصا من القرآن والحديث والأدلة العقلية، أي حاجة العصر التي تقتضي مصلحا، ثم الآيات التي أظهرها الله تعالى على يدي. لقد أعددت قائمة تضم ما يقارب 150 آية ويشهد عليها ملايين الناس. إن تقديم الأمور السخيفة ليس من شيمة السعداء. لذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن المسيح الموعود سيأتي حكما، فاقبلوا حكمه، والذين في قلوبهم خبث وشر ولأنهم لا يريدون أن يقبلوا فيقدمون اعتراضات وحججا واهية، ولكن عليهم أن يتذكروا أن الله تعالى سيظهر صدقي في الأخير بصولات قوية. إنني موقن بأني لو افتريت لأهلكني الله فورا، ولكن كل ما أقوم به إنما هو من صنع الله، وقد جئت من عنده، وإن تكذيبي هو تكذيبه، لذا سوف يظهر الله صدقي بنفسه. أقول إن تعنت المشايخ كما كان في زمن المسيح الموعود عليه السلام، وكما بينه حضرته، أنهم لا يريدون أن يناقشوا الأمور بالدليل، ولا يكادوا أن يفهموا شيئا، نراهم على الحال نفسه اليوم أيضا. يقول عليه السلام شارحا آية صدقه أكثر: أولا، لقد اعترف القرآن الكريم بكون النبي صلى الله عليه وسلم مثيل موسى بحسب نبوءة التوراة، فكان ضروريا من منطق هذه المماثلة أن تقوم سلسلة الخلافة بعد النبي صلى الله عليه وسلم أيضا، كما قامت سلسلة خلفاء موسى. وأن لم يكن هناك دليل آخر على ذلك، فإن هذه المماثلة تقتضي بالطبع أن تكون هناك سلسلة الخلفاء. ثانيا، لقد وعد الله تعالى بصراحة بإقامة سلسلة الخلافة في آية الاستخلاف، وعدها مماثلة لسلسلة الخلافة السابقة، كما قال تعالى: كما استخلف الذين من قبلهم. فبحسب وعد الاستخلاف وهذه المماثلة، كان ضروريا أن يكون المسيح هو خاتم الخلفاء في الأمة المحمدية، كما كان المسيح خاتم الخلفاء في سلسلة خلفاء موسى. ثالثا، قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إمامكم منكم. رابعا، قال صلى الله عليه وسلم أيضا: إن مجددا يرسل على رأس كل قرن لتجديد الدين، فلا بد أن يأتي مجدد لهذا القرن، ومهمة المجدد هي إصلاح المفاسد السائدة، فأكبر فساد وفتنة في العصر الراهن هي فتنة النصارى،
فكان ضروريا أن يكون مجدد هذا القرن كاسر الصليب الذي اسمه الثاني هو المسيح الموعود. خامسا، يجب من حيث المماثلة مع الخلافة الموسوية أيضا أن يأتي خاتم الخلفاء في الأمة المحمدية في القرن الرابع عشر، لأن المسيح الناصري جاء في القرن الرابع عشر بعد موسى عليه السلام. سادسا، لقد تحققت كثير من العلامات المحددة للمسيح الموعود، مثل وقوع الكسوف والخسوف في رمضان الذي وقع مرتين، وانقطاع الحج، وطلوع المذنب، وتفشي الطاعون، واختراع القطار، وتعطيل القلاص. سابعا، يثبت من الدعاء في سورة الفاتحة أيضا أن القادم سيكون من هذه الأمة. إذن ليس هناك دليل واحد أو اثنان، بل هناك مئات الأدلة على أن القادم يجب أن يكون من هذه الأمة، وهذا هو وقت ظهوره. وأقول بإلهام من الله ووحيه أن ذلك القادم هو أنا، فليطلب مني من يشاء دليلا على منهاج النبوة الذي حدده الله تعالى منذ القدم. انظروا إلى آيات الصدق التي ظهرت تأييدا لي. إنني لأتأسف كثيرا عندما أنظر إلى هؤلاء المعارضين، أنه عندما تحققت الأمور التي كانوا يقدمونها كآية من قبل، شرعوا في الاعتراض على صحتها. مثلا كانوا يطالبونه بآيات الكسوف والخسوف. يقول عليه السلام: فمثلا يقولون الآن عن نبوءة الكسوف والخسوف أن هذا الحديث ليس صحيحا، فليسألهم أحد أنه ما دام الله قد أثبت صحته فهل سيصبح كاذبا بقولهم؟ من المؤسف حقا أنهم لا يستحيون من القول بأنهم لا يكذبون به المسيح الموعود، بل يكذبون رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا يصدقون الكسوف والخسوف وحده، بل هناك آلاف الأدلة والشواهد على تأييد، بل لا ضير إن لم يكن هناك دليل واحد، ولكن ذلك سيثبت أن النبوءة كانت كاذبة. من المؤسف حقا أن هؤلاء الناس يريدون أن يبتلوا لمعارضة نبوءة سيد الصادقين. أقدم هذه النبوءة بكل قوة وشدة، فهي آية صدق سيدنا صلى الله عليه وسلم. ثم يقول عليه السلام: إن هذا الحديث الذي تسيئون به الظن قد أبلغ الواقع صدقه مبلغ اليقين، وإن إنكاره ليس إلا للحاد واللعنة. هل يقول المحدثون في حال الأحاديث الموضوعة بأنهم قد قبضوا على مفتريها؟ كلا، بل يقولون إن ذاكرة فلان لم تكن جيدا، أو هناك كلام في صدقه. وقد قبلوا مبدأ أنه إذا كان الحديث ضعيفا أيضا وتحققت النبوءة الكامنة فيه ثبتت صحته، فكيف لأحد أن يتجرأ على القول بحسب هذا المعيار أن الحديث قيد البحث ليس صحيحا؟ اعلموا أن القادم يمتحن على محك النصوص الصريحة وهي تؤيده، ثم ترافقه النظائر، لأن العقل لا يقبل شيئا بدون النظائر، أي النظائر والأمثال تكون معقولة وهي تقدم كدليل. قال عليه السلام: وفق كل ذلك تحالفه التأييدات الإلهية. فإذا كان أحد يشك في ذلك فليأتيني ويطلب الدليل على صدقي بحسب منهاج النبوة. إن كنت كاذبا سأهرب، ولكن هذا لن يحدث، لأن الله تعالى قال لي قبل 19 عاما: ينصرك الله في مواطن. ذكر المسيح الموعود عليه السلام هنا إلهامه الذي تلقاه قبل 19 عاما من ذلك الوقت، وهو ينصرك الله في مواطن. قال عليه السلام: امتحنوني كما امتحن الأنبياء والرسل. أقول بكل تحد إنكم ستجدونني صادقا بحسب هذا المعيار. لقد بينت هذه الأمور بإيجاز، ففكروا فيها وادعوا الله تعالى القادر وسيفتح لكم سبيلا. إن تأييده ونصرته تحالف الصادق فقط. جرى الحديث عن المشايخ في مجلس المسيح الموعود عليه السلام، فقال الحضور: سيدي، لقد امتنع المشايخ الآن عن إلقاء الخطب التي تدل على وفاة المسيح عليه السلام.
فرد حضرته قائلا: إنهم لن يذكروا الآن اسمه أيضا، ولو تحدث أحد أمامهم عن المسيح لقالوا له: لا تذكر المسيح والمهدي بتاتا. هذه هي حالة المشايخ، فإنهم يعارضون المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام من أجل منافعهم، ولا يعارضونه بحسب، بل يعزون إليه وإلى جماعته العقائد الباطلة والمفتريات والأباطيل، ويبثون في قلوب عامة المسلمين الكراهية ضد جماعته. يقول المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام وهو يبين كيف يمكن معرفة الحق: إن كنتم تريدون معرفة الحق فادعوا الله تعالى في صلواتكم أن يكشف عليكم الحق، وإني على يقين أن المرء لو أناب إلى الله طالبا منه كشف الحقيقة متخليا عن التعصب والعناد فلن تمضي عليه 40 يوما حتى ينكشف عليه الحق. أي إذا طلبتم من الله كشف الحق بقلب صاف خال عن التعصب فإن الله تعالى سيكشف الحق عليكم قبل انتهاء 40 يوما. ولكن قليل هم الذين يسألون الله الحكم مراعين هذه الشروط، وإنما ينكرون ولي الله بسبب غبائهم وعنادهم وتعصبهم، مما يؤدي إلى سلب إيمانهم، لأن إنكار الولي الذي هو بمثابة المصار للنبوة يؤدي إلى إنكار النبوة في حد ذاتها، وإنكار النبي يوصل إلى إنكار الله، وهكذا يسلب الإيمان كلية ويضيع. نسأل الله تعالى أن يلهم المسلمين الآخرين الصواب فلا يقعوا في خداع المشايخ، بل يعلم عقولهم ويستعين بالله بصدق وإخلاص. ندعو الله تعالى أن يفتح قلوبهم فيؤمنوا بالمسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، وينجو من هذا الوضع التعيس الذي وقع فيه اليوم العالم الإسلامي. إنهم لا يجدون مفرا مما هم فيه. وفي باكستان أيضا تتشكل تنظيمات جديدة الآن، وقد تشكل مؤخرا تنظيم باسم لبيك يا رسول الله. وقد قام هؤلاء بمحاصرة بعض الأماكن في لاهور ثم في إسلام آباد. وهناك تنظيم آخر بالاسم نفسه، وقد قاموا أيضا بمحاصرة أماكن في إسلام آباد بدون أن تجرأ الحكومة أو الجيش أو القانون على منعهم من ذلك. الحق أن المسلمين الأحمديين هم الذين يقولون لبيك يا رسول الله في الحقيقة والواقع، فنحن الذين لبوا نداء رسول الله صلى الله عليه وسلم بأنه إذا جاءهم مهدي ومسيحي فآمنوا به، واقرأوا إذا جاءكم مهدي ومسيحي أي ممثلي فآمنوا به واقرأوا عليه مني السلام. وهذه هي الطريقة السليمة لقول لبيك يا رسول الله. ليت هؤلاء القوم أيضا يدركون حقيقة قول لبيك يا رسول الله عوضا من رفع الهتافات الفارغة. نسأل الله تعالى أن يحفظ العالم وباكستان وكل بلاد الإسلام من الفتنة والفساد، ويرحم المسلمين خاصة، لأن الأوضاع السائدة والمكائد التي تحاك ضد العالم الإسلامي خطيرة جدا، فإنهم إن لم يعودوا إلى صوابهم الآن أيضا فسوف يندمون بحسرة فيما بعد. يرحمهم الله، آمين. الحمد لله
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر